بسم الله الرحمن الرحيم. احنا النهاردة هنتكلم على الدراج ثيرابي اوف كاف. وزي ما احنا عارفين ان المفروض ان الكاف دي بيبقى فيه منها نوعين. في حاجة اسمها اللي هي دراي كاف، والدراي دي او بسميها دراي ان برودكتيف كاف. وفي عندي حاجة اسمها برودكتيف كاف اللي هي بيبقى فيها سبيوتم. المفروض ان احنا قبل ما نحط الكاف ريميدين اللي هنستعمله مع المريض لازم نحدد نوع الكاف دي، لان لو العيان عنده دراي كاف لازم بنستعمل حاجة اسمها انتي تاسيفز. لكن لو العيان عنده برودكتيف كاف اللي هي فيها سبيوتم، هنا ممكن نستعمل حاجة اسمها ميوكوليتكس او حاجة اسمها اكسبكتورانس. طبعا احنا حاليا دلوقتي بنفضل الميوكوليتكس علشان الاكسبكتورانس ممكن تزود الكحة شوية مع المريض. الحاجة التانية المهمة ان لو العيان بتاعي كان عنده برودكتيف كاف وانا اديته انتي تاسيف، يعني انا كده هقلل الكحة، ودي حاجة مش مطلوبة في واحد عنده سبيوتم، لان انا لو قللت الكحة في مريض عنده سبيوتم هيحصل ريتنشن للسكريشن جوه البرونكاي، ودي حاجة طبعا هتأثر عليه بعد كده. فلازم احدد نوع الكحة. لو هي دراي هندي حاجة اسمها انتي تاسيف، لو هي برودكتيف هندي لا اما ميوكوليتكس او اكسبكتورانت. احنا دي بقى الانواع دي بنقسمها. الانتي تاسيف دي في منها سنترال وفي منها بريفرال، وعندي انواع من الميوكوليتكس وعندي انواع من الاكسبكتورانس. تعالوا نشوف الاول السنترال انتي تاسيف. اول واحد في السنترال انتي تاسيف هو الانتي هيستامين اللي هم ال H1 انتاجونست، اللي هو اكزامبل عليهم زي الدايفين هيدرامين. الانتي هيستامين ما بتعتبرش ادوية approved في الكف، هي الى حد ما بتستعمل over the counter، وزي ما قلت ان هي بتقفل ال H1 receptor، وده بيؤدي الى ان هي تقلل الكف، تعمل suppression للكف سنتر عن طريق انها تقفل H1 receptors. وزي ما كلنا فاكرين ان المجموعة اللي هي الانتي تاسف اللي هي الانتي هيستامين دي كان بيبقى لها انتي كولينرجيك سايد افكت، لانها بتبقى من اللي هي الفيرست جنريشن انتي هيستامين. المجموعة التانية اللي هي المهمة اللي هي السنترال انتي تاسف، ودي بتبقى اوبيويد ديريفاتيفز. اول واحد كان بيستعمل هو الكودين. الكودين ده برضو سنترال انتي تاسف، بس مشكلة الكودين ايه بقى؟ مشكلة الكودين ان جزء منه جوه الجسم بيتحول الى مورفين، وده كان بيعمل لي ريسك اوف ديبندنس. ناس كانت ممكن تدمن الكودين، ممكن في بعض الناس اللي هم بيحولوا كمية من المورفين كتير ممكن يخش في respiratory center depression بالاضافة الى الكونستيبيشن. اتفقنا ان اي انتي تصف لما حديه في productive كف ده طبعا بيعمل سبيوتم ريتنشن، يبقى دي حاجة كومن في كل الانتي تصف. بعد كده طلعنا بعد الكودين طلعنا حاجة اسمها فول كودين، والفول كودين ده يشبه الكودين في الاكشن، لكن الى حد ما السايد افكت بتاعته بقت اقل. يعني الديبندنس والريسبيراتوري سنتر ديبريشن والكونستيبيشن بقى اقل، لكن ستيل نفس الفكرة اللي هي ما اقدرش اديه في عيان عنده برودكتيف كف. الدواء اللي طلع بعد كده وده برضو بقى من ضمن الحاجات اللي هي دخلت جدول، اللي هو الديكستروميثورفان. الديكستروميثورفان ده بيشتغل على نوع معين من الاوبيويد ريسبتورز اللي هو بنسميه سيجما اوبيويد ريسبتور، وكمان بيقفل حاجة اسمها ان ميثايل دي اسبارتيت ريسبتورز اللي هي بنقول عليها نمدا ريسبتورز. ده الميكانيزم اوف اكشن بتاعه. الميزة اللي طلعت في الديكستروميثورفان ان هو قلل السايد افكتس بتاعت الكودين، وبالتالي بقت less liable انه يعمل dependence او constipation او respiratory depression. لكن اكتشفنا بعد كده ان هو ممكن لو هاي دوز ممكن يعمل respiratory center depression نتيجة شغله على السيجما ريسبتور. دي ممكن يؤدي الى سايد افكت بنعتبره حاجة سيريس اللي هو الهالوسينيشن.
بالنسبة للبريفرال انتي تاسيف، دي اللي هي الفولاتايل اويل اللي هو المنثول، واللي هو زي الحاجات اللي هي بتبقى ديمالسنت. واحنا قلنا قبل كده يعني ايه ديمالسنت. ديمالسنت دي اللي هي بتعمل بروتكتيف لاير على اللارنكس، فبتحمي او بتمنع الاستيميوليشن بتاع النيرف فايبرز اللي هي موجودة، وبالتالي بتقلل الكف اللي ممكن تحصل. بس دي بتشتغل بريفرال، ملهاش دعوة خالص بالكف سنتر اللي موجود في البرين. السايد افكت بتاعت المنثول دي ممكن تؤدي الى سيجور، ممكن تعمل كوما. سيجور دي تشنجات، وممكن تعمل كوما وديس، بس طبعا دي بتحصل في دوز عالية قوي، مش في دوز ثيرابيوتيك دوز يعني. بعد كده هنيجي نتكلم على الميوكوليتكس. والحقيقة الميوكوليتكس هي تفرق ايه عن الاكسبكتران؟ احنا قلنا الميوكوليتك والاكسبكتران دول بيستعملوا في البرودكتيف كاف. المين اكشن بتاع الميوكوليتكس انها تقلل السبيوتم فيسكوستي، مش انها تزود الكونتنت او تزود كمية السبيوتم. فده المين اكشن بتاعها. فهنلاقي انه كل الميوكوليتكس بتشتغل على الثيك ميوكس، يعني الميوكو بوليساكرايد. لا اما حاجه بتقفل او بتكسر الدايسلفايد بوند اللي في الثيك ميوكس، لا اما بتكسر ميوكو بوليساكرايد نفسه، او بتعمل له زي ديسربشن، يعني بتكسر الميوكو. فهو الفكره بتاعه الميوكوليتكس انها بتقلل الفيسكوستي بتاعه السبيوتم. مش هنركز قوي على مين بيعمل ايه، ان هم كلهم مشتركين في ان هم بيقللوا السبيوتم فيسكوستي. طبعا عندي اول واحد اللي هو زي الكاربوسيستين والاسيتايل سيستين، ودول اللي هم برضو يعني ممكن يبقى لهم انتي اوكسيدنت وانتي انفلاماتوري افكت. من ضمن السايد افكت بتاع الكاربوسيستين ان ممكن يعمل انجيو اديما اللي هو upper respiratory tract obstruction، وممكن يعمل بريورايتس هارش وبريفرال اديما. الامبروكسول ده برضو واحد من الميوكوليتيك، وده برضو السايد افكت بتاعه ممكن يعمل الرجي. البروموهكسين وده برضو واحد من الميوكوليتيك، وممكن يعمل جي اي تي ديستربنس او بين في الابر بارت اوف ستومك. دول مجموعة الميوكوليتيك. الميوكوليتيك دي بنستعملها في ايه؟ اي حالة بيبقى فيها برودكتيف كف بنستعمل فيها الميوكوليتكس. برودكتيف كف، الناس اللي عندها ازماتيك برونكايتس بيبقى عنده سبيوتم، وده ممكن برضو بيقفل البرونكاي. الناس اللي عندها سي او بي دي كرونيك اوبستراكتيف بالمونري ديزيز، الناس اللي عندها سيستيك فايبروزس، الناس اللي عندها برونكيكتسز، الناس اللي عامل لها تراكيوستومي يعني عامل فتحة في التراكية علشان يتنفس منها، ودي برضو ممكن نستعمل فيها الميوكوليتكس. ناخد بالنا من specific indication لواحد من المجموعة دي اللي هو الاسيتايل سيستين. اسيتايل سيستين ده ليه specific use، ودي حاجة مهمة بتميز الاسيتايل سيستين عن كل الميوكوليتك، اللي هو بيستعمل في الباراسيتامول توكسيستي. باراسيتامول توكسيستي لان انا الاسيتايل سيستين ده بيعتبر بريكيرسور او بيعتبر سورس للاس اتش جروب اللي هي مسؤولة عن انها تقلل الباراسيتامول توكسيستي. بالنسبة للاكسبكترانت، الاكسبكترانت دلوقتي ما بقناش نحبهم قوي، لان هم بيبقى فيهم مشكلة ان هم ممكن يزود الفوليوم بتاع السبيوتم، وده طبعا بيبقى زي لود على العيان، فكده الكحة ممكن تزيد. بس هي الاستعمالات دلوقتي بقت تراجعت، لكن موجودة في بعض الاوفرز كاونتر كاف ريميدي موجودة عندنا. فهي الاكشن بتاعها مين؟ حاجة زي الجوافينيسين ده بيزود الفوليوم وبيقلل الفيسكوستي، وبالتالي لما بتزود الفوليوم الووتري كونتنت، فده بيعمل زي ستيميوليشن للسيليا عشان تطلع البرودكت دي، وبنستعمله موجود لحد دلوقتي، لكن زي ما قلت ان هو مبقناش نفضله قوي. سايد افكت بتاعه اللي هو ممكن يعمل شوية ديزنس، دراوزنس، هيدك، برضو ممكن يعمل ستومك بين،
ده المين سايد افكت بتاعه. المنثول اتكلمنا عليه قبل كده واحنا بنتكلم على اللي هم البريفرال انتي تاسيف، وقلت ان من ضمن الادفيرس افكت بتاعته حاجه على السي ان اس، بس ده بيبقى في اوفر دوز. في عندنا هتلاقوا بقى في الكف ريميدي بنستعمل برونكو دايليتور، حاجه زي البيتا 2 اجونست زي السيوفلين وموجودين عندنا. في دي كونجستنت اللي هم زي الافيدرين والسودو افيدرين، والحقيقه دول موجودين في بعض الكف ريميدي. واحنا لو جينا بصينا هنلاقي عندنا في تيبل كده في اخر الكف، ده مكتوب فيه البرودكت اللي موجوده في مصر بتستعمل للكف، والاسامي التجاريه بتاعتها، والكونتنت اللي موجوده فيها. في بعض الأدوية بتاعة الكحة مش بنفضلها قوي في الأطفال، يعني الديكسلوميثورفان والفولكودين اتفقنا إن هو ممكن الديكسلوميثورفان ده في هاي دوز ممكن يعمل ريسبيراتوري سنتر ديبريشن. الفولكودين أقل مشاكله أقل من الكودين، ولكن برضو في الريسك. الأنتي هيستامين بنديه بعد سن معين، ما اقدرش اديه في كل الأطفال. الجوافينيسين برضو والسودوفيدرين والفينايل افرين، الحاجات دي كلها بتبقى بيفضل استعمالها بعد سن معين، مش بنديها في كل الأطفال. شكرا.